هلا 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 هلا. فان شاء الله لعب بيهم لعب الابيض والاصفر، لعب بيهم لعب الابيض والاصفر، لعب بيهم لعب الابيض والاصفر، لعب بيهم لعب. يلا ابوي استعداد، 1 2 3، 1 2 3، قف لضربة شيء. اقف لك، تعال تعال لك، تعال اقف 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 لك، اقف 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 لك، اقف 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 لك، اقف اقف لك ولك، اقف. تعال اقف لك، اقف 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 لك. اقول تشاب ادب سيس، يلا هو هذا التمام. يلا ابويا بابي يا عوفان هلي ترنتن ترنتن. ها شنو هاي؟ ها لك هذا اللي قاعد برجيه بقصتي، انا علمه وسط حدا. ايه صاكب بيناتهم، خلنا نستفاد، ما دام انا عندي حواج ابو العطار ابيع عليهم خد تصك. يلا خلنا ننزل استفاد. ولك وسط حدا اليوم العد والدي والديك ترجعني برجيه بسيطة، اصمت ابو عشيرتك ثاني لهسه شوف راح يسوي بيك. الو، اقدم لك نفسي، بطوط ابو العطار، ابيع كيش وكلاشي، شو تريد اكو عندنا؟ حوايج، فايج من الكلب. عندنا اخر موديلات وصلت عندنا. يلا خلينا نفتح لك الجنطه مالتي. هاك هاي عظمه جديدة يسمونها ام السبرنجه، تعطيها للكلب ماكو ينصمت ابو بهاي العظمة، بس ده ده هاك، وهاي مضموطه ضمانات بها 5 سنوات. يلا ها ده هاك. لا اخوي طينا فليسات، احنا شنو نطي ببلاش ثواب؟ رحم الله والديك. بالموفقين ان شاء الله. الله يساعدك يا الكلب النايم. هدي اعصابك هدي اعصابك ابوي، انا جيت اعتذر منك واعطيك هديه. ايش بيك مطنقر؟ عندي عظمه لك بمناسبة راس الكلب ذاك. لك هاي مشت علي عظمه مو السبرنجه، هاي اخر موديلات وتلقاها بالكبس ابو الهدايا، معقولة؟ ها؟ معقولة اصدقها بالكبس ابو الهدايا؟ تضحك علينا انا بطوط؟ بس استعبرت عليه. شنو هاي؟ عظمه مو السبرنجه؟ الله يساعدك اخوي. ها شنو هاي؟ اقدم لك نفسي، بطوط ابو العطار. هلا هلا، حلوة حلوة كبي حلوة كبي، هلا هلا يا بالباب ابوي. يا انا هديه ابوي. هديه؟ شنو المناسبة؟ هاك. معقولة؟ هديه؟ ها؟ ها ذرة بيه، تدرون قد احب الذرة انا، اموت عليها. لقد نلغف يلا ما دام ابرد. يلا. هربنا ابويا. ها سلامات سلامات، كهربت؟ كهربك هذا الكلب بالضغط العالي مشاها عليك السالفة التعبانة؟ بسيطة، بس انا عندي خوش اقتراح وينك صير سمع ها؟ بس هذا الاقتراح ما يدبروه الا طالعين من الظهر ابوهم صدق. صير سبع عقده وسوي هذا الاقتراح، قل لي على السمع. هذا مضبوط. هتمشي عليها هاي السالفة بالله. قرص صوت القطار. يلا خلينا نشغل، خلينا نحضر روحي. يلا ابوي اجاك القطار، اجاك القطار. طوط طوط. هاي شنو هاي؟ قطار بالحديقه هنا؟ معقولة؟ اكيد غلطان بالنمره. اجاك القطار ولك اجاك. هاي شنو هاي ابوي؟ ابنك وين راح؟ ها صدق كذب. ها اجانا القطار الصدقي راح يفلج القطار الكذبي. انا مو قلت لك ما ندبر هاي السالفة الا واحد طالع من ظهر ابوه، هاي الشغلة صعبة ما يدبرون الا السباع والابطال. خوش، انا عندي خوش اختراع جديد لك مضبوط. هذا بوري ابو العنجي، بوري ستيل اصلي ب10 دولارات. يلا ابوي تاسيس البوري 5 امتار 7 امتار، بعدين نجيب التكه تجرها لورا، خلي العظمة هنا تسحب لورا وترجع لورا. هو هذا التمام. ها. ويا هذا البوري مالتنا والتكه مالتها منين جبتها؟ بويا هاي مالتي انا. من قال لك مالتك؟ انا هم اشتريته. لا اخوي انا هم اشتريته وحد. منين اشتريته فهمني خلنا نفتهم. خويا هذا ذاك البطوط ذاك. عرفته تعال اقول لك تعال. هذا اقول لك شغله هذا مستفاد من ورانا. 10,000 11,000 12,000 يا ابويا. تعال بطوط الحقني. بويا تعال لنا انقذنا هاجم من الكلب. خلنا نفلت صكت علي، خلنا نشرد، خلنا نفلت منها ما دام استفادينا. في مال الله رايح انا. داك. شلونك هسه بالشيشه هاي؟ ولك كذاب تضحك علينا؟ الله طيح الله حظك. شنو انت زوج؟ لك احنا ربع.